الحاجة اللي أنا بلاحظها ما بين الأهلي والزمالك لما تقارن الإدارتين ببعض، مش الناديين، يعني الإدارتين بس، إدارة فريق كرة القدم، يعني إن الأهلي بيخلي اللعيب يجي بعد الإدارة، والعكس في الزمالك. في الزمالك اللعيب قبل الإدارة. أنا مش بتكلم على إدارة الخطيب أو حسين لبيب، أنا بتكلم على إدارة الفريق. إدارة الفريق في حد ذاتها مستقلة بشكل كبير عن الإدارة اللي هي بتاعت النادي ككل. ولما بتوصل المشاكل في الفريق لحد كبير، يعني لمستوى عالي من المشاكل، بيبقى في تدخل، أو بيبقى في يعني طلب من إدارة الفريق إن إدارة النادي تتدخل أو تشارك المشكلة يعني لحلها أو كده. يعني التشكيل الإداري في النادي الأهلي بيدي الأولوية لمصلحة الفريق ككل، مش مصلحة لاعب معين. اللي أنا بلاحظه في الزمالك ومن زمان مش امبارح يعني عشان زيزو كده، لا، من زمان، هو إنه اللعيب رجليه عالية عن الفريق، يعني يتحكم، له مركز قوة، يعني ده معناها كده، له مركز قوة يعني. أما علشان كده احنا يعني لاحظنا ان في لعيبة في الزمالك خارجة عن اطار، ما اقدرش اقول السيطرة، بس يعني لا، خارجة عن اطار الالتزامات. يعني لعيب عارف ان هو مهم جدا وبقاله كتير ما لعبش، ينزل يضرب واحد قلم علشان استفزه، وما يحطش في دماغه او في اعتباره ان هو ممكن يطرد، وان هو ممكن ما يلعبش ماتش القمه، زي ما تكون العمليه مقصوده. يعني انا كواحد متفرج اقول لك ده قصدها عشان ما يلعبش ماتش الاهلي، والتاني يصاب، والتالت مش عارف يعمل ايه، والرابع يعمل ايه. تحس ان في بين اللعيبه وبين بعضها، وبين اللعيبه وبين المدرب، سواء جديد او قديم، احنا شبعنا قديم وجديد، ان في ضغائن او ان في علاقات غير سليمه. وطبعا وبما ان ما في اثبات وحقيقه ان في علاقات غير سليمه او في ضغائن، ده معناه ضعف المدير بتاع الفريق. معرفش مين مدير الفريق، هل هو عبد الواحد السيد ولا هو ايمن عبد العزيز؟ يعني غير المدرب، المدير الاداري ده بيساعد المدرب على تهذيب و... ونشر الروح المعنوية بين اللعيبة، وتحفيزهم وحبهم لبعض، وتأكد من حالتهم الصحية. إدارة شاملة، يعني إدارة شاملة. مين عنده مؤهلات إن هو يقوم بالإدارة الشاملة دي، وإن هو يعني يقدمها بنجاح بما يليق بمستوى نادي الزمالك؟ انا بشوف ان الاهلي عنده الحكايه دي، هي دي المشكله اللي عند الزمالك، وهي دي اللي بتخلي فيه مخاوف من الماتشات اللي مع الاهلي، او مخاوف من ان مهما جابوا لعيبه ان اللعيب ده هيرجع يبقى ضمن النظام اللي هو مش سليم، يعني ينضم لاخوانه في الفشل او في الفركشه. يعني مفروض ان لعيب زي سيف الجزيري ده لعيب ممتاز، يعني انا بشوفه لعيب ممتاز ولئيم وصاحي وذئب، وبعدين تبص تلاقيه متذبذب جدا جدا، لانه في حاجات اكيد مش مريحاه، حاجات تخص لعيبه تانية ما حدش عارف يحلها، وبعدين يسيبوه ده يغلي وده يغلي، والاتنين يفرقعوا في الاخر. وبعدين يجي لعيب جديد تونسي، يعني انا بيتهيألي حرقوه من اول يوم، يعني ان هو يحطوه، عشان بقى ما اقعدش اتكلم الى ما لا نهايه واعيد وازيد في نفس الموضوع. اظن اتفهم القصد من الفيديو ده،
ان الزمالك محتاج يهتم جدا جدا بوظيفة مدير الفريق، ويحاول يجيب شخصية معتدلة قوية ذكية فاهمة تتعامل مع اللعيبة بحزم وبقوة، ويسمع لها الكل بما فيهم المدرب، بما فيهم الجمهور، بما فيهم الإدارة. يومها هتبص تلاقي اللعيبة دي مشيت على الخط ولا على الحبل، ما تهزتش. انا توقعاتي كده، لان انا اثق في الإدارة، اثق في المعايير الإدارية ان هي بتحل المشاكل بين اللعيبة، بين العمال، بين الموظفين. المعايير الإدارية اهم شيء.